هنا في 85 مليون. اذا مشاهدينا تلاقيت بهذا العود، بسم الله ما شاء الله. هذا ذكر، ذكر هذا، راني نصور بالزربه. هذا ذكر، شحال في عمره؟ هذا عنده 7 سنين، بسم الله ما شاء الله. شحال عطاوكم فيه؟ شحال عطاوكم فيه؟ 85. عطاو فيه 85 مليون، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. مليح يا خويا. قل لي سعر البيع تاعو هذا شحال؟ سوق هراسي. منينو هذا؟ سوق هراسي. قال لكم هذا سوق هراسي، والبيع تاعو هذا شحال؟ طلبنا 100 على ربي. شحال؟ طلبنا 100. 100، 100 مليون. هذا راهو طالب فيه 100 مليون، الله يبارك. اسمح لي، تشوف يلعب قلبه وتمراد هذا. كلش، العروسة يرفدها لتحت يرفدها لفوق كيما تحب. يلعب قلبه وتمراد وقال لك يرفد العروسة. وقف. الله يبارك. تقدر تجي منا باه نصورك خير منا. روح روح. لا لا، اعطي له الخيل يشدوا منا. روح، واعرة يهرب منا، شاف العبدان. الله يبارك ما شاء الله. والله يبرد. شوف الاخرى. ورا. شوف الازرق، شوف الازرق، هو نديرو منا طلع طلع. راني نصور، نعاود نذكر المشاهدين انه راني نصور بالزربه، راني في الطريق، on sait jamais ما يعجبكمش الفيديو ولا ما نقدرش نصور هكذا، راني مزير، راني محصور هكذا، même العود راه شوية هايج. هذا روح شوف اوعى ندور السلاح. راح تهبط العود الاخر ولا كيفاه؟ وراه وراه او من هي كاين عود واحد اخر، دوك يروح يجيب الاخر. شحال عطاوكم فيه؟ 70. الاخر عطاو فيه 70 مليون. شحال في عمره الاخر؟ عامين. الاخر عنده عامين. شدي هنا. هيا روح اربح. سبحان الله، ما كاينش كيف نشدوها. ها هو الاخر الشيخ، ها هو الاخر. وراه. ها هو الاخر. d'accord، روح نشوفوا الاخر هذاك. روح روح، انا جاي معاك. كاين عود واحد اخر رانا راح نشوفوه، هاني نصور بالزربه، رانا في الطريق. هذاك هو العود اللي من هي، روح نشوفوه. معليش دوك يجي، عيط لوني نستنى فيها. d'accord، او يعيط. هو العود واحد اخر. الله يبارك. هذا شحال عطاو فيه هذا؟ عيطوا منا منا منا. هذا عطاو فيه 70 مليون. هذا شحال في عمره؟ 4 سنين. هذا عنده 4 سنين. الله يبارك ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هو تاع العراس. تاع العراس هذا، هذا تاع العراس. هذا قال لكم تاع العراس. الله يبارك. تقدر تمشي هنايا، هنا مشي هنا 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 برك في الدورة هذه. زيد دور ثم برك. الله يبارك ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. والعقوبة لك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. عمر حاجة زينة هذا. اذا مشاهدينا، رقم الهاتف راهو جاز من قبل، تقدروا تتواصلوا معاه. عنده زوج عواد، واحد عطاو فيه 100 مليون وواحد عطاو فيه 70 مليون. واحد عنده 7 سنوات والاخر عنده 4 سنوات. هذا يتواجد في البويره، تقدروا تتواصلوا معاه. هذا بكواطو. هذا بكوارطو، هذا راه بالكوارط تاعو ب les papiers. عشية اليوم ان شاء الله. عشية بكلش خويا، بكواغطو بكلش. راك مسميه هذا؟ مسميه؟ هذا مازال ما سميناش normalement. قال لك هاو جايك. حب الساعة، حب شوف، خلي يشوف. واش تقول للمتابعين؟ واش تقول لهم انت؟ واش تقول لهم؟ هو مول العود ولا انت؟ هو هاوليك مول العود، هذا هو مول الشاش. عمر واش تقول للمتابعين؟ يسحق رانا هنا خويا، كاش ما يسحق سلعه واحد ان شاء الله. قال لكم اللي يسحق حاجة يتواصل معايا. بقاو على خير، في الامان. بقاو على خير خويا العزيز. السلامة خويا، الله يفتح عليك، الله يفتح عليك. وصلت كيف جاب الدرعي هنا كيف صح. اذا مشاهدينا تلاقينا مع الاخ الهواري يبيع القشابيه، هذا من سيدي عيسى. تحياتنا للناس سيدي عيسى. قل لي القشابيه شحال راهي دير عندك هنا؟ مليحة دير 14 مليون و500. 14 مليون 500 مليون و400 ولا 14؟ 14 مليون le premier choix. D'accord. باش مخدومة هذه؟ بالوبري الاصيل. الوبري الاصيل. الوبري الاصيل تاع الجمل. قال لكم مخدومة بالوبر تاع الجمل. تاع الجمل. D'accord. تقدر تورينا وحده هنا؟ نوري لك premier choix. هذا طرف d'origine، هذا طرف يدير شحال يدير هذا؟ هذا يدير 14 مليون. هذا الطرف قال لكم يدير 14 مليون، هذا اللي راكم تشوفوا فيه. هذا مخيط، هذا بلا خياطة، هذا بلا خياطة، تسمى يشريه ويخيطوا. يشريه ويخيطوا ال premier choix. هذا قماش يشريه ويخيطوا. والعكازات شحال؟ العكازات يديروا كاين 600,000 تاع القصباني بعتهم. كاين الجمه تاع الخيل، هذا تاع الخيل تاع الفرسان. شحال هادو؟ هذا يدير 700,000. هذا واش من وين مخدوم هذا؟ هذا ايطالي. طلياني. طلياني. يعطيك الصحة عمي الهواري، صح فطورك. الله يسلمك خويا، ربي يلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله. ان شاء الله، شكرا. ربي يحفظك ان شاء الله. ندير لكم جولة خفيفة هكذا باش تشوفوا à peu près الناس وين يقاري وكيجيبوا السلعة. صحاب الكوامن السوق راهو الهيكه، راه مور هذوك الزوج الشجرات. À peu près. اذا متابعينا الاكارم، الجولة تاعنا راهي خلاصت. درنا لكم 3 فيديوهات، واحد على الماعز، واحد على المواشي، واحد على الابقار، وواحد على الخيول. انا نبقيكم على خير، توكل على ربي، صحة فطوركم ورمضان كريم، وما تنسوش تبارطاجيو les vidéos باش الناس تستفاد. سلام. Voilà، حبيت نقول لكم برك السوق وين جاي، السوق وين جاي exact. Bon، محطة نقل المسافرين تاع البويرة، غير تحبط منها juste تمشي تقطع الطريق تصيب السوق. هاوليك وراه ال marché، تبع الطريق هادية وين راهم يمشوا الناس. هاوليك السوق مور هادوك الجبال، تزيد تمشي شوية بصح قريب ماشي بعيدة، تقدر تروح حتى à pied. اللي حب يروح للسوق ويتعرف عليه. هاي ليك وراهي محطة نقل المسافرين تاع بويرة، والسوق هاوليك وراه. Bon، تجي منا تقطع طريق تمشي وتروح قبالة، هذاك هو ال marché.